عندك إيه؟ هي عندها أصحاب؟ هي عندها أصحاب؟ أيوة، عندها أصحاب. أيوة، عندها أصحاب. هي عندها ساعة؟ هي عندها ساعة؟ أيوة، هي عندها ساعة. أيوة، هي عندها ساعة. هي عندها زميلة أو زميل في الفصل؟ هي عندها زميلة أو زميل في الفصل؟ أيوة، عندها زميلة في الفصل. أيوة، عندها زميلة في الفصل. هي عندها جيران؟ هي عندها جيران؟ أيوة، عندها جيران. أيوة، عندها جيران. هو عنده إيه؟ هو عنده إيه؟ هو عنده برد. هو عنده برد. هو عنده إيه؟ هو عنده إيه؟ هو عنده حرارة. هو عنده حرارة. هو عنده إيه؟ هو عنده إيه؟ هو عنده كحة. هو عنده كحة. هو عنده إيه؟ هو عنده إيه؟ هو عنده صداع. هو عنده صداع. هو عنده ساعة. هو عنده ساعة. لا، هو ما عندوش ساعة. لا، هو ما عندوش ساعة. هو عنده أصحاب. هو عنده أصحاب. لا، هو ما عندوش أصحاب. لا، هو ما عندوش أصحاب. عندي. ما عنديش. أنا عندي. أنا ما عنديش. أنت عندك. أنت ما عندكش. أنتي عندك. أنتي ما عندكيش. هو عنده. هو ما عندوش. هي عندها. هي ما عندهاش. إحنا عندنا. إحنا ما عندناش. أنتوا عندكوا. أنتوا ما عندكوش. هما عندهم. هما ما عندهمش. حضرتك اسمك نادية مش كده؟ لا، أنا أسفة، أنا مش نادية، أنا اسمي سامية. أهلا وسهلا يا مدام سامية، أنا مارك. أهلا بيك يا مارك، حضرتك منين؟ أنا من أمريكا، وحضرتك منين؟ أنا من مصر. فين في مصر؟ من القاهرة؟ لا، أنا مش من القاهرة، أنا من المنيا. المنيا؟ المنيا في جنوب مصر. أيوة، المنيا في جنوب مصر. أيوة، لكن منين في المنيا؟ من بني مزار. وحضرتك منين في أمريكا؟ أنا من ولاية ماريلاند، من بالتيمور في شرق أمريكا. وبالتيمور دي عاصمة ماريلاند مش كده؟ تمام. اسمك إيه؟ أنا اسمي مارك. أنا من أمريكا. أنا اسمي سامية. أنا من مصر. أنت اسمك بول. أنت من فرنسا. أنت اسمك. أنت من السعودية. هو اسمه. هو من الهند. هي اسمها. هي من المغرب. إحنا اسمنا.
إحنا من ألمانيا. انتوا اسمكوا. انتوا من فرنسا. هما اسمهم. هما من إيطاليا. مذكر أنا أمريكاني. مؤنث أمريكانية. أنا مصري. أنا مصرية. أنا فرنساوي. فرنسوية. أنا سعودي. سعودية. أنا هندي. هندية. أنا مغربي. مغربية. أنا ألماني. ألمانية. الجنسية: مصر، مصري، مصرية. فرنسا، فرنساوي، فرنساوية. أمريكا، أمريكاني، أمريكانية. الهند، هندي، هندية. السعودية، سعودي، سعودية. إيطاليا، إيطالي، إيطالية. ألمانيا، ألماني، ألمانية. اسمك إيه؟ اسمي أنت سعودي؟ لا، أنا مش سعودي. اسمك حسن؟ لا، أنا مش اسمي حسن. منين في مصر؟ من العاصمة؟ لا، أنا مش من العاصمة، أنا من المنيا. حضرتك سامية؟ لا، أنا مش سامية. صباح الخير يا لورا، أنتي أسبانية؟ صباح الفل. لا، أنا مش أسبانية، أنا أمريكية. من أمريكا الشمالية ولا من أمريكا الجنوبية؟ أنا من أمريكا الجنوبية، من البرازيل. أنتي برازيلية. وفين البرازيل؟ في غرب أمريكا الجنوبية؟ لا، البرازيل مش في غرب أمريكا الجنوبية، هي في شمال شرق أمريكا الجنوبية. وأنتي منين في البرازيل؟ من العاصمة؟ لا، مش من العاصمة، أنا من ريو دي جانيرو في جنوب شرق البرازيل. صباح الخير. صباح النور. جنسيتك إيه؟ أنا كندي. اسمكوا إيه؟ اسمي حسام، وهي اسمها نادية. أخبارك إيه؟ الحمد لله كويس. حضرتك منين؟ أنا من السعودية.